أميرة شو عم تساوي؟ رح صير اليوم بنت كبيرة، عمر 18. عن جد؟ ايه. شو رح تلبسي هدول الثياب؟ ايه، شو بدك؟ ايه، جهزت هدول. وهلا شو رح تساوي؟ رح ابدا مكياج واسوي شعري وكل شيء. okay يلا بلشي. يلا حط foundation. wow، اعمل حواجب اول شيء هيك. okay هلا رح احط blush. كثير حلو. هلا رح احط eye shadow هيك افضل او احسن. حلو كثير حلو. هلا دور highlighter، شوفوا كيف cute، بس شوية. هذا ليش شو أميرة؟ عشان يلمع هنيك، يلمع. الحين دور روج، شوف كيف لون كثير. اوه شوفوا لون الزهري حلو. بتحبي هذا اللون؟ ايه كثير. أميرة كثير بتحب المكياج. ايه. أنا لا. ليش؟ ما بحب المكياج. الحين دور ماسكارا. وسخ وسخ شوي. خلصتي ولا لسه أميرة؟ لسه لسه هاك خلصت. هلا رح أعمل شعري. خذي يا أميرة اعملي شعرك. لا هذا ما صغار. هدول صغار؟ ايه. ما رح تحطيهم؟ لا رح أحط شي تاني. wow شوفوا حلوة صح؟ حلو طلع شعرك والمكياج طلع يجنن. ايه wow حلو كثير حلو. هلا شو look النهائي. الغزالة ليه عملنا حلو. أميرة يلا اطلعي. 3 2 ايه مستعدين، يلا اطلعي. wow wow كثير طالعة بتجنني. حلو كثير حلو طالعة بتجنني. حلو ما هيك عمري كبير. اي والله يبين عليكي عمر كبير، صرتي صبية ما شاء الله. حابة تصيري كبيرة؟ هلا بدي أسوي فنجان قهوة وأشرب. okay يلا تعالي. حبايبي هلا أعلمكم طريقة قهوة. كيف تعملي يا أميرة؟ هيك أول شي مي، بعد نحط قهوة. بشكل خاص. أنا بشرب قهوة سادة. وأنتم حبايبي؟ وأنا كمان بشربها سادة أميرة. ما تحبي سكر؟ لا. okay خلاص. بشرب قهوة. أميرة، شو؟ هلا انت فكرك يعني البنات الكبار بس هيك بيلبسوا بيتغندروا بيقعدوا بيشربوا القهوة؟ ايه. لا. لكن هلا بدك تقومي تروحي تجلي، تطبخي، تغسلي. ايه ايه. ايه. وكمان تنشري الغسيل. هلا. ايه، لانك صرتي صبية كبيرة. ماما انا فكرت حط مكانك ويا قطو. لا. أوه. أميرة، شو؟ لما الواحد يكون كبير في مسؤوليات كتير كبيرة. شو يعني مسؤوليات؟ مسؤوليات؟ يعني مثل انك تكوني عم تدرسي، لازم تنجحي، لازم تديري بالك على البيت. طلعي فيني، لازم تغسلي وتجلي وتطبخي، مو بس تلبسي وهيك تقعدي. فهمتي علي؟ وهلا حابة تكبري ولا لا؟ مش كتير. مش كتير؟ ماما ما عاد بدي كبير، بدي ارجع baby. ليش أميرة؟ أنا في مسؤوليات كتيرة. ايه مزبوط. عرفتي هلا؟ ايه. حياة الصغار أحلى؟ ايه. فهمتي؟ ايه. يلا رجعي البسي ثيابك الصغار. okay. ولسه كتير بكير لحتى تكبري وتلبسي وتكوني بهذا الموديل، صح؟ ايه. يلا حبيبتي، يلا رجعي البسي. okay. الحين بلبس. يلا. هي رجعي baby. خدي يا أميرة امسحي المكياج. okay عشان تصير baby. ما عجبتك التجربة؟ أنا بدني بس في مسؤوليات كتيرة. ايه مزبوط. وين المسكرة؟ شيل فنجان قهوة بدي حليبي. خدي يا أميرة. ييه. bye حبايبي، إن شاء الله عجبكم الفيديو.